السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودناكم دائما كاين الجديد. بعد ما شفتوا امايا في ال trois portes، اليوم اثاث ثقة وفرت لكم امايا في ال quatre portes واللي خرجت تحفة الله يبارك. خوتنا اضربوا عليها لمحه ودوك نشرحها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه دوك ان شاء الله نشرحها لكم واعطونا رايكم. نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 70 مخدومة في quatre portes coulissant و toujours رايه تركيه، حاجة من نوع الرفيع. La finition تاعها ما نحكيلكمش خاوتنا، هذه حاجة معروفة عندنا، la base تاعنا هي la finition. درنا فيها 2 متر 70، الطول تاعها درنا فيها 2 متر 20، درنا فيها هنايا deux portes à panneaux و deux portes زجاج في ال noir، حاجة الله يبارك خاوتنا. بسم الله نبداوكم بالباب الاولى. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا خاوتنا. نزيدو نروحو للوسط تاعها، ال milieu تاعها اللي درنا فيه 3 séparations plus deux côtés 5. درنا هنا la garde-robe تاعها طويلة فيها طاجيره plus tringle plus tiroir و toujours رايه تركيه خاوتنا، حاجة bien bien blindée، حاجة في la finition كاملة مكموله من كلش. نروحو deuxième garde-robe تاعها. Deuxième garde-robe تاعها درنا فيها deux les étagères plus tringle هنايا صغيرة، هنا دير حاجة طويلة في première garde-robe وحاجه قصيرة في deuxième garde-robe، تلفت لك خيرك يلا. نروحو للباب ال quatrième خاوتنا. الباب ال quatrième كذا ومثلي فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères toujours نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا خاوتنا. و la finition خاوتنا la base تاعنا واش تشوف في la garde-robe، تشوف في les lits تاعها. Les lits تاعها يخرج متلاصق كما كنتو تشوفوا هنايا في ال pierre، هذه la pierre تخرج هنا متلاصقه مع les lits ومع les tables de nuit، يخرجوا design واحد. البوك تاعها اللي خرج شباب بزاف خاوتنا، ها ليكم مخدوم بال antitache، l'encadrement تاعو كاع bois hêtre، finition كاملة مكموله الله يبارك. Les lits تاعها يخرج في ال grand dossier بال antitache، le petit dossier يخرج simple bon، هاوليكم خاوتنا. L'encadrement تاعو كاع يخرج بال hêtre، finition كذا ومثله. Les lits تاعها خاوتنا اللي درنا فيه un mètre 60 على un mètre 90، نحسبوه من table de nuit ل table de nuit يخرج لك ب 2 متر 70. Les tables de nuit تاعها اللي درنا فيها tiroir كبير الله يبارك، يرفد خيرك يلا، مكتوب كاع multiplié plus tiroir secret و toujours رايه تركيه، حاجة الله يبارك خاوتنا. هاي لكم خاوتنا l'encadrement تاع la table de nuit ثاني كاع bois hêtre. نزيدو نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. هذه coiffeuse تحب ديرها L خاوتنا، هاي لكم تخرجها L، تحب تسيباريها خاوتنا، هاي لكم حاجة طويلة les costumes كذا باش ما تغبش كاع. درنا la plus هنايا tiroir toujours رايه تركيه. La coiffeuse تاعها درنا لها un pouf هنايا ثانيك en même temps تولي bureau plus 3 tiroirs و finition وحده خاوتنا. L'encadrement تاع la coiffeuse مخدوم كاع bois hêtre. La finition وحده، وتشوف la garde-robe ولا تشوف les lits ولا les tables de nuit، خدمة وحده الله يبارك خاوتنا. هاي لكم. و la pierre هذه قلنا لكم تخرج متلاصقه مع la garde-robe ولا la coiffeuse ولا les lits ولا table de nuit، خدمة وحده. وهذه امايا deux خاوتنا راهي معروفة في محل اثاث ثقه. اثاث ثقة ما زادت ما نقصت، خلت le prix هو هو ب 21 مليون و800، فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. ونزيدو ن proposer لكم le parc. le parc هذا راه معروف في محل اثاث ثقه، au lieu تاليتي ب 6 مليون، عند اثاث ثقة تديه 3 مليون 500 برك خاوتنا. فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش كامل المكمول، تديه 3 مليون 500 خاوتنا. والسعر تاع la garde-robe، la chambre هذه تاع امايا 2، السعر تاعها انا دايرينو 21 مليون 800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. ما تنساوش ال partage و les j'aime le maximum، وحنا في خدمتكم. واش نقول لكم بعد الكلام؟ كاين سلام.